على زمن سيدنا نوح شاف الله سبحانه وتعالى وشلون هالناس بالدنيا صاروا شرانيين بالحيل، وكل نواياهم وافكارهم شينة بكل وقت. مشان هالشي هذا غضب الله وقرر انه يعذبهم، غير نيته من الاول وقال انا ماني رايح اترككم مثل ما خلقتم. يا عيال انا ودي اطلع ظهر السفينه واشوف ايه الميه نشفت ولا لا. وقام النبي نوح وطلع على ظهر السفينة. يوم بحر من البلاد تنشف أول بأول، عقب شهرين يوم نشفت البلاد كلها أوحى الله سبحانه وتعالى لسيدنا نوح اطلع انت وهلك وعيالك وحريمهم برا السفينة، وهات كل الحيوانات معك، كل الطيور والدواب والدوارج مشان يتوالدن ويكثر. يوم سمع هيج قوطر سيدنا نوح وهله وعياله وحريمهم وطلعوا من السفينة، وطلعت معهم كل الحيوانات والطيور والدوارج كل نوع ورا بعضه. وعمر سيدنا نوح مجاه من الحجار وصار مثل البسطة مشان يذبح عليه الذبائح لوجه الله. وعقب هيج جاب العيال وقال لهم تعالوا يا عيال، ودي اياكم تجيبون ذبائح حلال من اللي يصير نذبحهن ونقدمهن عطية لوجه الله مثل ما ودك يبا. مثل ما ودك. وزموا حالهم العيال وجابوا الذبائح اللي قالهم سيدنا نوح عنها. قام نوح ذبحهن وحرقهن كلهن مشان يشكر ربه. والله سبحانه وتعالى قبل الذبايح وقال لحاله أنا ما أنا رايح ألعن الأرض مشان الإنسان مرة ثانية، حتى لو ظل قلبه مثل ما هو، إن الإنسان يميل قلبه للشر من هو صغير، ولا رايح أذبح كل شيء طيب مثل ما سويت. ودام إن الأرض موجودة تكون طول السنة زرع وحصاد، حر وبراد وصيف وجماد ونهار وسواد لما تقضي الدنيا وتبعد. وهذا الوعد هو وعد أبدي لكل اللي خلقتهم على وجه الأرض. يا عيال الله سبحانه وتعالى قال لي إنه وده يسوي عهد بينه وبيننا، وكل عقبتي اللي بعدي حتى الحيوانات اللي كانت معنا الطيور والدواب والوحوش مع كل شيء خلق على وجه هالبلاد، وهذا عهد الله لنا إنه ما هو رايح يغرقنا ويبيدنا، وكل شيء يخلقه بطوفان المية مرة ثانية ما هو رايح يودين له طوفان ثاني يخرب البلاد. وأعطانا الله علامة لهذا الوعد، والعلامة هذه رايحة تكون الكل حي ينولد من هذا ورا، هي قوس قزح هل هي يطلع علينا بسمة عقبشته، وهذه العلامة رايحة تظل مثل وسم يبين عهد الله مع الأرض يوم يودي لنا الغيم ويطلع عقبه قوس قزح، وبس نشوفه يخلينا نتفطن إن الله ما هو رايح يودي لنا طوفان يقضي على كل الناس والحيوانات، وبس نشوف هالقوس بالغيم تروه يذكرنا بعهده الطويل اللي ما يقضي بينه وبين كل شيء حي على الأرض. الله يعلم كل زينه وشينه، والله يمهل ولا يهمل عباده، الخلق جمعه بيده رهينه، الأرض ملكه والكون كله بلاده، نوح بأمر الله حمل في السفينة من زرع وضرع من ناطق من جماده، ودى الغراب ورد بنظره حزينة، والموج غاطي جبال وحماده، ودى اليمامة والعلامة مستبينة، الغصن في ثمها سرور وسعادة، الباري ينزل رحمته وعطفه لينه،
من عقب طوفان عنيف في عناده، ثابت بعهده ما هو يخلف يمينه. قوس القزح يطلع علامة رشاده، الناس تنعم بالهدوء بالسكينة، والله من يعطي عطيته زيادة.